هندخل بقى على diffusion. diffusion is the spreading of gas or liquid، ودي أهم حاجة، إن هو بيحصل للجاز والليكويد بس، no diffusion in solid. والsolid أصلا يعني مش عارف يتحرك من مكانه عشان يحصل له diffusion. Diffusion is the spreading of gas or liquid particles from high concentrated area to low concentrated area, or from high concentration to low concentration. It happens in gases and liquids only. Again, no diffusion in solids. All particles are in continuous random motion. They collide with each other and spread out. دي الكيوردز اللي هنستخدمها علشان نجاوب على أغلب الأسئلة اللي موجودة في diffusion. All particles are in continuous random motion. They collide with each other and spread out. طيب، ايه الفاكتورز اللي بتأفكت diffusion؟ يعني أنا لو عندي particles بيحصل لها diffusion، ايه اللي هيأثر عليها؟ أول حاجة الماس بتاعت البارتيكل. لو البارتيكلز دي الماس بتاعتها كبيرة، هل زي ما تبقى particles تانية الماس بتاعتها قليلة؟ أكيد لأ. البارتيكلز اللي الماس بتاعتها قليلة هتديفيوز faster، لأن أنا بتكلم عن rate، فأنا بتكلم عن faster و slower. يبقى أول حاجة الماس. less dense particles of lower atomic or molecular mass. الatomic والmolecular mass دي هنشرحها في الشابتر بتاع الستويكيومتري. diffuse faster than more dense particles of higher atomic or molecular mass at the same temperature. اوكي طيب، يعني ايه؟ او انا ليه اصلا حاطط البارتكلز بتاعتي at same temperature؟ علشان اثبت الكاينيتيك انرجي، عشان احنا اتفقنا الكاينيتيك انرجي is affected by heat. يبقى انا لما اغير temperature هغير kinetic energy، فانا كده بقى عندي variables كتير قوي في الاكسبيرمنت بتاعتي، فمش هقدر اقيم. اوكي، فانا لازم يبقى عندي constant temperature عشان يبقى عندي constant kinetic energy، فاقدر احكم based on الatomic mass او molecular mass. يبقى لو انا عندي lower molecular mass او atomic mass هيبقى عندي faster diffusion. الحاجة التانية الانرجي. هنا بقى انا هثبت الماس واغير الكاينيتيك انرجي. Particles with more kinetic energy diffuse faster than particles of less kinetic energy with the same mass. يبقى دول أول two factors. أول واحد الماس، تاني واحد الانرجي. لما أجي أتكلم عن الماس بيبقى عندي constant kinetic energy أو constant temperature. لما أجي أتكلم عن الانرجي بيبقى عندي constant mass وبغير temperature. The presence of other substances. لما يبقى عندي vacuum يعني ايه؟ يعني بيبقى تيوب كده ما فيهوش air particles. اوكي، ما بيبقاش فيه غير الجاز اللي انا بحاول اعمله diffusion بس. فهل الديفيوجن ريت لما يبقى الجاز ده لوحده is the same لما يبقى الجاز ده معاه particles تانية، معاه air particles مثلا؟ اكيد لا. الديفيوجن ريت لما يبقى الجاز لوحده in a vacuum is faster. ليه؟ هيبقى فيه less resistance، هيبقى فيه less collision مع other particles. اوكي، فلما يبقى الجاز لوحده هيبقى الديفيوجن ايه؟ faster. لكن وجود air particles creates resistance and a lower diffusion rate, because the gas particles will start colliding with the air particles. So it will take more time for the gas particles to move from certain point to another. The fourth factor, the intermolecular spaces. The diffusion takes place faster in gases than in liquids. ليه؟ Gas have larger intermolecular spaces, very weak intermolecular forces أو negligible intermolecular forces، فبالتالي الديفيوجن ريت بتاعها أسرع طبعا. هناخد بقى examples على، احنا كده خلصنا الفاكتورز: الماس، الانرجي، presence of other substances، intermolecular spaces. هناخد بقى examples عن diffusion in gas و diffusion in liquid. الديفيوجن in gas هنتكلم عن diffusion of bromine. البرومين ده عبارة عن reddish brown gas. مبدئيا اهو يا ريت يبقى معانا نوت كده نكتب فيها الكالر بتاع الكومباوند والاسم بتاعه، اوكي، علشان في نهاية السنة ان شاء الله ما يبقاش عندنا كمية الوان كتير ومش عارفين الكومباوندز دي كلها جت منين. لا، احنا من البداية نبقى منظمين. ادي اول كومباوند اهو، البرومين reddish brown gas. اوكي، السيمبل بتاعه لو عايزين تعرفوه Br2. reddish brown gas diffuses upwards between air particles, mix and spreads uniformly to fill the gas jars. يعني ايه الكلام ده؟ في experiment اتعملت، احنا جبنا two gas jars، ده واحد وده التاني. اللي تحت ده كان فيه liquid bromine،
هو البرومين جاز ولا ليكويد؟ لا هو ليكويد وبيحصل له ايفابوريشن وبيتحول لجاز، والميلتنج بوينت بتاعته قليله يعني، سوري البويلنج بوينت بتاعته قليله فبيتحول لجاز with ease يعني. فانا عندي two gas jars اوكي، في بينهم هنا ليد بتعمل separation للتو gas jars دول. اللي فوق ده او التو gas jars دول ما كانوش vacuums يعني، كان في air particles موجوده عادي جدا. انا عملت ايه؟ جبت الجار اللي تحت ده وحطيت فيه الليكويد برومين. علشان يحصل ديفيوجن لازم الليكويد برومين ده يتحول الى جاز، لان ازاي الليكويد هيرزست الجرافيتي وهيطلع فوق؟ مفيش حاجه اسمها كده. الجاز هو اللي لايت ويقدر راندملي موف ويتحرك في in all directions فيطلع فوق. فدي اول خطوه، ان الليكويد يحصل له boiling او evaporation سوري ويتحول الى جاز. يبقى دي اول ستيب. bromine liquid evaporates and changes to gas. Second step, bromine molecules and air particles are in continuous random motion. طالما هما الاتنين in continuous random motion يبقى أكيد هما الاتنين هيحصل لهم collision، فبالتالي هيحصل spread out. بس هو ده explanation بتاع experiment. ودي بتيجي كتير في الامتحان، يقولك احنا عندنا two jars، ايه اللي هيحصل بعد a few hours مثلا؟ هقول له in both jars will be colored in a reddish brown color. طيب explain بقى. Bromine liquid evaporates and changes to gas. Bromine molecules and air particles are in continuous random motion. They collide each other and spread out. Okay. ده representation كده. ده البرومين particles اللي هي لونها orange. الاir particles لونها white. Bromine particles and air particles are now fully mixed. Okay. لأن بسبب الكوليجن والspread out. ده كده كان أول example. تاني example وبرضه بيجي كتير وبيجي عليه أسئلة يعني مختلفة. diffusion of ammonia and hydrogen chloride gas. عملنا إيه في الإكسبيرمنت دي؟ إحنا جبنا تيوب وحطينا هنا كورك علشان نقفل التيوب علشان الجاز ما يخرجش بره. أنا مش عايز الجاز يخرج بره التيوب بتاعي، أنا عايز الرياكشن يحصل جوه التيوب. جبنا cotton wool خلاص وعملنا لها سوكينج في امونيا سوليوشن، وبعدين جبت كوتون وول تانية حطيتها عند بوينت بي وعملت لها سوكينج في ال HCl. بس خلي بالك ان ده هيدروكلوريك اسيد، ده ليكويد. هتقولي طب ما هو مكتوب هنا ان هو جاز. طب ما انا هقول لك ان ال NH3 مكتوبه جاز، وانا بقول لك ان احنا عاملين اصلا في امونيا سوليوشن. هشرح لك اهو ثواني. الميلتنج سوري البويلنج بوينت بتاعه الليكويدز دي لو، فبالتالي الامونيا سوليوشن ده هيحصل له dissociation وهيتحول الى امونيا جاز اللي هو ال NH3 اللي هو عند point A ده. same story بالنسبه لل HCl، هيتحول الى HCl جاز. اوكي. امال انا ليه اصلا عملت السوكينج؟ علشان انا عايز ادخل الجاز ده في الكوتون وول في التيوب. اوكي، مش عايز احط الاتنين جاز في التيوب مره واحده، لا انا احطهم في الكوتون وول الاول وبعدين اسيبهم يحصل لهم ديفيوجن، لان انا اصلا عايز اشوف الديفيوجن ريت. ده البوينت من الاكسبيرمنت. لاحظت بعد شويه ان في وايت سموك اتكون في البوينت دي هنا. الوايت سموك ده عبارة عن أمونيوم كلورايد اللي هو NH4Cl، وده سوليد. هو عبارة عن يعني dense gas كده، أو هي dense particles موجودة في الاير particles، فهي عبارة عن solid يعني. هي عبارة عن solid شبه الهيفي سموك بتاع السيجرتس. فهي وايت سموك formed here. يبقى تاني أنا جبت كوتون وول عملت لها سوكينج في الأمونيا سوليوشن وحطيتها عند بوينت A، وجبت كوتون وول وعملت لها سوكينج في الهيدروكلوريك أسيد وحطيتها عند بوينت B. قعدت استنى شوية لقيت ان انا اتكون عندي وايت سموك في البوينت دي في النقطة دي. اوكي. طيب الوايت cloud of NH4Cl is formed closer to cotton wool soaked in NHCl اللي هي دي. اوكي. ليه؟ لان الهيدروجين كلورايد ده more dense. طب انا عرفت منين ان هو more dense؟ ان الموليكولر ماس بتاعته اعلى. ولما اجي اجاوب السؤال ده ما ينفعش اقول له more dense، لازم اقول له الهيدروجين كلورايد has higher molecular mass واحسبها له بان انا بجيب الريلاتيف atomic mass بتاعت كل element واجمعها على بعض. هيدروجين equals 1، كلورين 35.5، يبقى الموليكولر ماس عبارة عن 36.5 لل HCl. بالنسبة لل NH3 الموليكولر ماس بتاعته تقريبا النيتروجين كان 14 لو انا فاكر صح، وكان عندي 3 multiplied by 1 يبقى كده 3 plus 14 equals 17. يبقى أنا كده عندي الهيدروكلوريك أسيد ده more dense.
طالما هو more dense أو الماس بتاعته أعلى، يبقى الموفمنت بتاعته أو الريت اوف diffusion بتاعه هيكون slower، والريت اوف diffusion بتاع الأمونيا هيبقى higher، فبالتالي الأمونيا هتتحرك بسرعة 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 لحد البوينت دي، في حين إن الهيدروجين كلورايد بيقول يا مسهل على ما يتحرك للبوينت دي. أوكي؟ فالرياكشن حصل هنا closer to point B. ليه؟ لأن الهيدروجين كلورايد is more dense. أوكي؟ أو الموليكولار ماس بتاعته أعلى. ده كده أول سؤال، ليه الكلاود is formed closer to point B أو closer للهيدروجين كلورايد أو الكوتون وول soaked in hydrochloric acid. السؤال التاني، the ratio between the distance taken by NH3 لل distance taken by HCl، يعني السبيس من هنا لهنا للpoint at which smoke formed، والpoint أو الديستنس من هنا لهنا اللي هو between الكوتون وول والسموك، هنلاقي إن هي 2:1. طب ده جه منين؟ لو أنا عملت ديفيجن ما بين الماس بتاعة الهيدروكلوريك أسيد والأمونيا، هلاقي إن هي 2:1. أوكي؟ يبقى من هنا جت الإيه؟ الديستنس دي أو الريشيو between الديستنس taken by الأمونيا والديستنس taken by الهيدروكلوريك أسيد. السؤال الثالث، ليه بحط التست تيوب بتاعتي horizontally؟ ليه ما بحطهاش vertically؟ علشان guarantee equal effect of gravity on both gases. ما يبقاش فيه جاز محطوط تحت فيبقى الايفكت بتاع الجرافيتي عليه اعلى من الجاز المحطوط فوق، لا انا عايز اثبت الايفكت بتاع الجرافيتي، لان زي ما انا قلت لما باجي اعمل اكسبيرمنت بحاول احافظ قدر الامكان على الفاريبلز بتاعتي، ما يبقاش فيه فاريبلز كتير. اوكي، علشان اقدر اسس التشينج اللي بيحصل. تمام، يبقى the test tube was horizontally inclined to guarantee an equal effect of gravity in both gases. ليه الوايت سموك او الامونيوم كلورايد ما تكونش instantly؟ علشان الامونيا وال HCl particles ما كانوش بس بيكلايد with each other، لا ده هما كان في air particles كمان. انا مش شغال في vacuum، انا شغال في glass tube. تمام، فالامونيا والهيدروجين كلورايد جاز particles collide with air particles. ده كده التو examples اللي عندي والأسئلة اللي فيهم بالنسبة للديفيوجن in gas. ناخد بقى الديفيوجن in liquids. الديفيوجن in liquids هما تو examples، الكوبر سلفيت والبوتاسيوم بيرمنجانيت، والاتنين مكتوب فيهم نفس الكلام. كل اللي بيتغير ان انا بدل ما اقول كوبر سلفيت بقول بوتاسيوم بيرمنجانيت، وبدل ما قلنا الكوبر سلفيت ده بلو بقول ان البوتاسيوم بيرمنجانيت بيربل، لكن الكلام هو هو بالظبط. اول اكزامبل، انا جبت بيكر وحطيت فيه كريستالز من الكوبر سلفيت، سبتها كام يوم كده، بعدين رجعت لقيت ان الكالر بتاع الواتر بقى بلو. طب ده حصل ازاي؟ blue crystals dissolve، ودي كلمة مهمة جدا، لازم يحصل dissolving الأول. copper sulfate particles fill intermolecular spaces of water. هو ده أصلا تعريف ال dissolving. يعني إيه؟ لو أنا جيت أبص على ال water particles هلاقي إن هي ده مثلا water particle أهو، وده water particle تاني. أوكي، يعني ده H2O وده H2O molecule، في بينهم space. السبيس دي هيدخل فيها الكوبر سلفيت، هيدخل فيها الكوبر سلفيت. ده مش كيميكال بوندينج، ده ديسولفينج. اوكي، هو بس دخل في الانترموليكولار سبيسز بس. اوكي، نفس الموضوع اللي بيحصل لما اجيب شويه ميه واحط فيهم تيبل سولت او احط فيهم شوجر واعمل ستيرنج، بلاقي ان التيبل سولت او الشوجر اختفى. هو راح فين؟ دخل في الانترموليكولار سبيسز بتاعه الايه، الواتر molecules. Blue crystals dissolve, copper sulfate particles fill intermolecular spaces of water. Both water and sulfate particles أو copper sulfate particles يعني are in continuous random motion and collide. Blue color of copper sulfate spreads gradually as the blue particles diffuse in water. Okay, water becomes uniformly blue، يعني كل الwater لونها بيتحول إلى blue. يبقى دول الفور ستيبس اللي بتكلم عنهم في الديفيوجن. الاكزامبل التاني بتاع البوتاسيوم بيرمنجانيت برضو in water. Purple crystals of potassium permanganate dissolve. Potassium permanganate particles fill intermolecular spaces of water. Both water and potassium permanganate particles are in continuous random motion and collide. Purple color of potassium permanganate spreads gradually as the purple particles diffuse in water. Water becomes uniformly purple. احنا قاعدين نقول particles particles particles. البارتكلز دي ممكن تبقى ايه؟
particles دي ممكن تبقى atoms، ممكن تبقى molecules، ممكن تبقى ions، ممكن تبقى atoms. يعني الاتوم هي ال smallest building unit for any matter. I can't divide a matter any smaller than into its atomic structure. زي مثلا الهيليوم. الهيليوم ده noble gas، عبارة عن اتوم. لو أنا مثلا عندي حاجة زي الصوديوم. الصوديوم is made of sodium atoms. اوكي، ما اقدرش ان انا اديفايد الصوديوم لحاجة اصغر من الصوديوم atoms اللي بتكون. Molecules consist of two or more atoms joined together by a bond. طالما احنا بنتكلم على molecules فهي covalent bond. الموليكولز consist of two or more atoms joined together زي مثلا البرومين. البرومين ده Br2 عبارة عن two bromine atoms bonded together. Ions. Ions عبارة عن charged atoms or group of atoms زي الراديكالز مثلا أو الatomic groups. زي مثلا الايونز اللي موجودة في الكوبر سلفيت. الكوبر سلفيت ده عبارة عن Cu ايون، كوبر ايون، واتوميك جروب من السلفيت. السلفيت اتوميك جروب 2 ماينس وده 2 بوزيتيف. اوكي، يبقى كده ده كان الديفيوجن بتاع الجاز والديفيوجن بتاع الليكويد. اخر حاجة عندنا هي الايفكت of heat and pressure on gases. أول حاجة الجاز pressure. When the gas is heated in closed container. أنا بتكلم على closed container هنا. The particles move faster, hit the walls more often, and with more force. يبقى كده ال pressure هيحصل له إيه؟ increase. أوكي؟ يبقى أنا كده شغال على closed container، فما تقوليش إن ال particles هتهرب منه. لا، هي ال particles مش هتهرب. لأن أنا قافل الكونتينر أصلا، الجاز particles هتروح فين؟ هم collide with each other with more force and will collide with the walls with more energy، فبالتالي ال pressure هي increase. زي بالظبط ال pressure cooker اللي بيستخدم in cooking. When the gas is compressed into smaller space, particles hit the walls more often and the pressure increase. يبقى أنا هنا عملت إيه؟ عملت increasing للtemperature. دي أول حاجة عملتها علشان أزود الجاز pressure. عملت إيه كمان؟ عملت decreasing للفوليوم. أنا عملت compression. يبقى أنا إزاي أزود الجاز pressure؟ increase the temperature, decrease the volume. Okay? يبقى when the gas is compressed into smaller space, particles hit the walls more often and the pressure increases. لو أنا عملت heating للجاز, particles gain more energy, move faster and further away from each other, so the volume increases. ده طبعا لو في enough space in الجاز particles تتحرك. يبقى أنا هنا لو أنا عملت heating للجاز, the particles will gain more energy, move faster and further away from each other, فبالتالي الفوليوم هيحصل له increase. طيب لو أنا عملت cooling للجاز, نفس اللي بيحصل بالظبط في موضوع الكوندنسيشن. أنا لما يبقى عندي الجاز بعمل له cooling فبيتحول لليكويد. طب هو يعني ده حصل إزاي؟ إن الجاز particles lost the energy, moved closer to each other. اما ال particles to move closer to each other، طب احنا كده قاعدين نقرب من الفورميشن بتاع الليكويد او من البروبرتيز بتاعت الليكويد. يبقى when the gas is cooled, particles lose more energy, move slower and closer to each other, so the volume decreases. اوكي، افضل اعمل cooling زيادة فيبدأ يتحول الى liquid. واعمل cooling زيادة, الليكويد particles هتلose more energy, هتmove closer to each other, والفوليوم هيحصل له decrease برضو, وبعدين هيتحول إلى السوليد. Is a substance solid, liquid or gas at room temperature؟ وده بيجي عليه أسئلة كتير. بيديني substance يقول لي السبستنس اللي معاك دي solid at room temperature, وبعدين melting point بتاعتها بتبقى طبعا above the room temperature, boiling point بتاعتها تبقى above the room temperature, بس هو بيسألني على temperature معينة. يعني لو قلنا إن هنا مثلا 100 وهنا 200, يقوم يجي يقول لي عند 150 السبستنس اللي معاك دي solid ولا liquid ولا gas. عند 100 الميلتنج بوينت هي 100, يعني عند 100 السبستنس بتاعتها تبدأ تتحول من solid لliquid. تمام. طيب أنا عملت increase للتمبريتشر, وصلت ل 150, يبقى أنا هنا إيه لسه في البوينت دي. يبقى عند 150 هتبقى liquid. لو عندي substance تانية هي liquid at room temperature, يعني عند 20 degrees Celsius. اوكي,
يبقى الميلتنج بوينت بتاعتها هتبقى below 20 degree Celsius، والبويلنج بوينت بتاعتها هتبقى above 20 degree Celsius. بالنسبة لو أنا عندي substance هي gaseous at room temperature، يبقى البويلنج بوينت والميلتنج بوينت الاتنين هيبقوا below الايه الروم temperature اللي هي below 20 degree Celsius. And that was the end of topic 1. Thank you so much for watching, and I'll see you in the next video. And again, all materials, notes classified are on our Telegram group. You'll find the link in the video description.